جا اغاني هاي الوقت بس بس مية وبس بس مياو. بعد هاي اغاني الموديل، الشباب كلهم يحبون بس بس مياو، اغاني الموضه. وين اغانينا قبل؟ الطرب الاصيل قبل. انا من كنت اطيح مريض اشغل حميد منصور يغني لي سلامات سلامات ردتك سلامات. كمل كمل المقطع. اقول لك والله عبارة عن مغذي. طبعا مغذي، اكيد مغذي. اي هاي بصوب. أي. سعد الحلي لو غنى يا مجنون اشمد بعمري غير الالم والحسرة، لبالة الشريط لاف على نفسه. رشاش رشاش اصير وياك ضد اليعادي. اي. رشاش اصير وياك ضد اليعاديك، ومن تخلص الطلقات بروح انا فديك. الله. خذ القناعة من الدنيا واجعل نصيبك منها راحة البدن. خذ القناعة من الدنيا، خذ القناعة من الدنيا واجعل نصيبك منها راحة البدن. شنو يعني؟ وانظر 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 لمن ملك الدنيا بأجمعها، هل راح منها بغير القطم؟ يقول لك يا هل رايح بدربك والصخونة والصخونة، وقلنا قلنا قلنا ترى الوسخين، ترى الوسخين كلش وسخونا. انا ديرتي مان.